السلام عليكم يا جماعة. اليوم بإذن الله راح يكون عندنا مقطع جديد. في هذا المقطع بإذن الله أكيد راح نلعب ليفلات جديدة في لعبة أسفلت نيترو. صراحة طولت عليكم في هاي اللعبة كثير، طولت كثير في هاي اللعبة، بس يعني قلت خلنا نخلصها ويعني أو ننتقل للفترة اللي لازم أجمع فيها فلوس كثير ولازم يعني آخذ وقت كثير، وبعدها يعني لما أكون يعني أجمع فلوس كثير اكون يعني انزل لكم مقاطع العاب ثانية. okay، فحرفيا هذا الموسم خلصناه، الحين راح نلعب هذا ال level. okay، ثلاث اطاحات، جولتين مثاليتين. okay، جولة مثالية. okay، فخلنا نبتدي مع بعض. هاي السيارة اتذكر اني اشتريتها، بس ما شفتوني اني اشتريتها، يعني ما ادري، بس اول مرة راح نلعب فيها، ما لعبنا فيها ابدا يعني. okay، وراح العب فيها طبعا في هذا ال level حقها حق الاستبعاد، وفي level ثاني يخص هاي السيارة، level الشرطة. okay، فما ادري ليش غريبة هاي السيارة صراحة، غريبة. زي ما ملاحظين ال nitro حقها يطلع من الجهتين اللي قدام. شوفوا، دقيقة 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 اورجيكم كيف. شوفوا كيف يطلع، ما يطلع زي السيارات الثانيين. okay، او لازم اتذكر، قالوا لي طاحت. okay، قالوا لي طاحات، فهذه اللي بعدها. yep، فالحين ما علينا ان احنا ننتظر الناس يسوون بعد. okay، لا، ما سويت طاحت. يلا خلاص، فالحين يلا بسم الله الرحمن الرحيم. الحين لازم بس نخلص ال level، بس ان احنا نخلص ال level. okay، رابع واحد يكون استبعد. فيا جماعة اكيد الحين راح نخلص ال level، وحرفيا يعني خلصنا كل okay، فزنا بالمركز الاول. خلصنا طبعا كل المهام، مهمات اللي يعطونا في كل level، في كل سباق. okay، فما علينا الفولكس فاجن. okay، ما علي، يعني اشوف السيارات ما علي، مو مشكلة. okay، 6000. يعني لما راجعت، لو ملاحظين لما رجعت للليفلات اللي كانوا في المواسم، يعني الاول والثاني والثالث، ما يعطونك فلوس كثيرة يعني حرفيا. okay، فهدول هدول اللي ما خلصت فيهم نجمات، هذول سيارات اللي فيهم لازم اسوي لهم تعديل، مو كافيين صراحة. okay، هني جولات مثالية، انزلاق. okay، لحظة، هاي السيارة شو اسمه، الجاكور جدا حلوة. راح نسوي الانزلاق. وش قالوا ثاني؟ ما ادري، دايما انسى المهام حقتي. okay، فقالوا انزلاق، اتوقع قالوا جولات مثالية، ما ادري. فالحين okay، شوفوا نفس السيارات، يعني من نفس الفئة، نفس الفئة، نفس اسلوب، نفس الشيء. okay، جولات مثالية زي ما قلنا. راح ابتدي اني اسوي الانزلاق. صراحة قالوا لي 1000، ف كثير يعني لما اسوي انزلاق. okay، نسوي الانزلاق، خلينا نسويه 700، لازم نوصل ل1000. 1000 وشنو؟ 2000 يا عمي. أنا كنت أقول إن 1000. okay، وصلنا ل1000، لازم نوصل ل2000. yep، نوصل ل2000، 2000. يعني لازم أحاول أتقدم شوي عن السيارات الثانية، لازم أحاول أتقدم عن السيارات الثانية. okay، وصلنا 1000. الجولات مثالية صراحة أنا راح أسويها لما أكون ألعب، يعني طبعا يعني أكيد لما أكون ألعب، لما تسوي مشكلة، لما تسوي انزلاق السيارات اللي حواليك راح تفوز عليك. شوفوا مثلا هاي اللي قدامي، لازم أحاول أجيبها بأي طريقة كانت، لازم أحاول أجيبها، فراح أجيبها وأرجع لكم. فالحين يا شباب المفروض إن إحنا خلصنا. طبعا وقفت التصوير لين يعني أخلص اللفة الأولى، لأنه في في لفتين. شوفوا مكتوب هني لفتين، مو لفة واحدة، اكيد مو لفة واحدة، لانه يعني لعبنا ليفلات كثيرة باللفة الواحدة. okay، فانا عديت اللفة الاولى وجيت يعني اللفة الثانية. okay، فالحين يلا يلا، هني 6600، نفس المبلغ اللي عطوني اياه، لانه نفس الموسم، يعني اكيد اكيد نفس الموسم، okay، فتقريبا انا اقول لكم انه تقريبا خلصنا هذا الموسم، بس احنا محتاجين احنا نشتري السيارات علشان نقدر نحن نخلصه، ونحتاج نحن نعدل السيارات، بعض السيارات، عشان نقدر نحن نخلص هدول الليفلات اللي ناقصين، في نجمات ناقصين. okay، في نجوم ناقصين. okay، فالحين هني وش اللي راح نلعب؟ okay، هني راح نلعب اتوقع هذا حق الشرطة، بدون تدمير ثلاث دحراجات. okay، المرتبة مو كافية المرتبة اكيد، بس انا حرفيا يعني المرتبة مو كافية بصراحة فيني، يعني راح العب، راح امشي الموضوع. اذا فزنا هذا اللي نبيه، ما فزنا خلاص، ايش اسوي يعني؟ ايش رايكم يعني؟ ايش اسوي؟ خلاص، سيارات يعني في تعديل. ها، هذول السيارات. okay، صراحة السيارة هذه صراحة اشوفها جدا غريبة، الكادلك اشوفها جدا غريبة. يعني لما طبعا حطوا في بالكم انه اذا دخلتوا اي level او اي سباق حق الشرطة، السيارات حقتكم راح تصير باللون الاسود. يعني اكيد يعني الشرطة باللون اسود، فاكيد راح تصير باللون الاسود، اكيد ما في داعي. زين، شوفوا يعني، طيب، لا، هذا تعطيل، هذا تعطيل، لازم بسرعة احاول اني اخلص وافوز عليهم في اقرب وقت قبل لا يخلص الوقت اللي اعطوني اياه. okay، انا يا عمي انا عارف وين تروحون. انا لا، يا الله، لا، حط لي واحدة ثانية هني، والله حاط لي. لواحدة ثانية، فأكيد تعال. مشكلة، راح تصير مشكلة. okay يا عمي تعال بس، خد يلا، خد يلا، خد، خلصنا عليه. okay، باقي واحد اللي هو هذا الاول فيهم، راح استخدم عليه هاي. okay يلا، okay حلو، قربنا ان احنا نخلص. يعني حرفيا ما سويت التحرجات اللي قالون لي. yes، فزنا، خلصنا يا شباب، فزنا في اقرب وقت. صراحة ال level جدا هو يعني جدا صعب، مستحيل اني العبه بهاي بالسهولة يعني. okay، 10,000، يعني غيروا المبلغ شوي، يعني غيروا المبلغ شوي، يعني حرفيا يعني، ف غيروا المبلغ شوي please، علشان اتفق معاكم في كثير من الاشياء. okay، فخلاص هو خلصنا. ما سويت الدحرجات، طبعا انا راح اسويهم لما اخلص، لما يعني اوقف مقطع. طبعا وش اللي باقي لنا؟ باقي لنا هذا. طبعا في الحلقة الجاية راح نلعب هذا ال level وهذا وهذا، راح نلعب 3، واللي بعده عشان اقرر يعني، واللي بعده راح يكون هذا، وراح يكون هذا ثاني، والثالث راح يكون هذا، والحلقة اللي بعدها راح يكون هذا، وراح يكون هذا، وراح يكون هذا، واللي بعدها راح يكون هذا وهذا وهذا، واللي بعدها راح يكون هذا. لا مستحيل، مستحيل هذا اللي ما راح نلعبه. ليش؟ لانه مستحيل، يعني شو اسمه، يعني لما اسوي مقطع، مستحيل يعني اسوي مقطع فيه يعني سباق واحد، لانه هذول لسه ما فتحناهم، لازم حرفيا يعني لازم نشتري سيارات. ولا تنسون هذا راح ينفتح لنا، يعني مو مشكلة، يعني هذا لو كان لحاله هذا راح ينفتح. ها اكيد، لا اكيد. المهم راح اسوي يعني نظام حقي وراح العب معاكم الليفلات السهلة اللي لازم نلعبها. هذا محتاجين له 620 وانا عندي 529، okay، فيمكن مستحيل. okay، فدقيقة بس، دقيقة بس. فيلا okay، هذا مقطع بشكل كامل، يعني خلصت خلاص. فلما اخلص، قلت لكم لما اخلص الليفلات كلهم راح ابتدي، راح اخلي الفترة راح العب معاكم العاب ثانية، علشان الفترة اللي العب فيها العاب ثانية اكون اجمع فيها فلوس عشان اشتري السيارات كامل. شوفوا، تعالوا اقول لكم. okay، هني الفئة S، باقي لي بس سيارة واحدة اللي هي هاي الوحيدة اللي باقي، اللي تمت عندي، اللي لازم اشتريها بالفلوس هاي حق الرصيد. الباقيين كلهم راح اشتريهم، طبعا هذول كلهم راح اشتريهم بهاي الفلوس. فراح اجمع فلوس كثير جدا، راح تلاقون عندي فلوس كثير جدا علشان اجي واشتريهم كلهم يعني في الساعة الواحدة، يعني راح اشتريهم كلهم في نفس الوقت، okay. This is my hotel that is very قلت لكم يعني راح اشتريهم كلهم، وفي ليفلات راح ابي العبها معاكم، في ليفلات راح اخليها يعني ليفلات قصيرة ما راح تستمتعون فيها يعني اكثر. مثلا ال level هذا ما جربته معاكم ابدا، هذا اللي لعبته، هذا حق الهروب. الهروب يعني شنو الهروب؟ يعني خلاص. فيا جماعة، هذا مقطع بشكل كامل، لا تنسون ال like والاشتراك معنا في القناة، واشوفكم على خير في مقاطع جاي.